هون. ما علينا، اللي بالاحمر هي العضلة اللي بصير فيها انفصال، اسمها ال rectus abdominis، هي الاسم مكتوب فوق. اللي بيصير انه وقت البطن يكبر هي العضلة بتنفصل عن بعضها، بصير قسم يمين وقسم يسار، بينفصلوا عن بعضهم. مشان سبحان الله هيك الله خلق جسم الانسان مشان يكون مساحة لل baby، okay؟ هي العضلة ما لازم نحن نهملها. ليش؟ مشان بفترة الحمل كل ما نحن حافظنا على قوة هي العضلة كل ما كان الانفصال اقل. فوقت يكون الانفصال اقل شو بيصير؟ بعد الحمل ممكن يرجع العضلة لمكانها الطبيعي او لوضعها الطبيعي او شبه طبيعي. فكل ما نحن حافظنا على العضلة كل ما كان الانفصال اقل، وهذا الشيء اللي نحن بدنا نعمله. ومو بس هيك، كل ما كانت عضلة البطن اقوى قبل الحمل وبالحمل هذا الشيء بيساعد على وجع الظهر. اغلب الحوامل بيعانوا من وجع ظهر، وهذا الشيء ممكن يكون انه البطن او المعدة، عضلة المعدة والبطن ما قوية، ما في support. فكل ما كانت قوية كل ما كانت الحمل اسهل وساعدت بوجع الظهر. وكمان من الاشياء اللي بنضل نفكر فيها يلي هي بعد الحمل، فنحن لازم نحافظ على رياضات معينة للمعدة، okay؟ بالحمل حفرجيكم اياها هلا بعد شوي، ممكن تساعد، يعني هي مفروض تساعد لانه نحن لازم نضل مشغلين هي العضلة، فبتساعد بعد الحمل يكون ال recovery اسرع، يعني نقدر نرجع المعدة لوضعها الطبيعي باسرع وقت. فنعمل شوية تمارين. اول تمرين، تمرين كتير مفيد بفترة الحمل، كتير شائع وكتير حوامل بيعملوه، اسمه hug the baby، ضم ال baby، okay؟ تمرين سهل جدا، فيكم تعملوه على القاعد، انا بحب استعمل هي الطابة بيكون في support للظهر، او فيكم تعملوه على الواقف عادي. هذا التمرين ما في داعي يكون عندكم الطابة لتعملوه. واذا كنتي حامل استمري بهذا التمرين 3 ل4 مرات بالاسبوع هيك لتولدي وحتى بعد الولادة، okay؟ واذا ما كنتي حامل اعمليها لانه كمان مفيدة، وحلو الانسان يهيئ جسمه للمستقبل، okay؟ نحن ليش بنتمرن وليه بنعتني باكلنا وليه بنهتم بحالنا؟ مشان هلا وبكره وبعدين، okay؟ مشان نقدر نحافظ على مستقبل يكون اقوى واريح واطول باذن الله، okay؟ So اول تمرين نعتبره تمرين تنفس، okay؟ اول شيء ناخذ هيك نفس، حسيت حكيت كثير تعبت. Okay، شو بنعمل؟ هاي هي البطن، تمام؟ اللي لازم نعمله انه وقت نحن ننفخ لازم نسحب البطن لجوا، ف شهيق، hold، بنمسك هي الوضعية لمدة 5 ثواني، بعدين نترك، okay؟ هذا هو التمرين. فرح ارجع عيد. سهلة صح؟ اللي لازم يصير انه لازم نحن نشد هي العضلة، فنحن بنحركها بنشدها وبنوقف ل5 ثواني. لازم نكرر هذا التمرين 5 ل10 مرات، فيكم تبلشوا 5 بعدين شوي شوي تزيدوا ل10، بنكررها 3 مرات وكل مرة 10، okay؟ So نرجع نعيده مرة ثانية، نعمل so وقت ننفخ، وقت نحن نسحب، وقت نعمل الشهيق بيطلع البطن لبرا، وقت نعمل زفير بيدخل البطن لجوا. هذا هو اول تمرين، حلو بسيط خفيف بس فعال كتير، okay؟ بنعمل هي 10 مرات بنكون خلصنا الجولة الاولى، بنرجع بنكررها الجولة الثانية، وبنرجع بنكررها جولة ثالثة 3 ل4 مرات بالاسبوع، او بتعرفوا شو؟ كل ما تذكرتوا اعملوها، حتى انتوا قاعدين هيك. هذا كان اول تمرين، يلا على الثاني. حس رجعنا لتحدي رمضان مع سارة، بس هالمرة تحدي الحمل مع سارة. يلا التمرين الثاني بدنا نكون، مرحبا، بدك ت join؟ شو عم تعملي؟ انا لسه جاي من الجيم. تمارين للمعدة مشان نخلي عضلة المعدة قوية. عضلة المعدة قوية. ماشي. So نتسطح هيك، بعدين نرفع حالنا لفوق. بعدين شو لازم نعمل؟ هيك تا نرفع رجل وننزل رجل، نرفع رجل وننزل رجل، نضل متأكدين لا foot raise، لا لا لا، نرمي الطابة. يا الله مجنون والله مجنون. المهم نرجع للتمرين. التمرين الثاني نرفع هيك، نرفع رجل اليمين ورجل اليسار، لازم نعملها لكل رجل 5 مرات. حفرجيكم الجولة الأولى كيف لازم يكون شكلها. okay، ايدينا لتحت، جسمنا لفوق. 1 2 3 4 5. هيك نحن عملنا جولة أولى. بنكرر هذا الشيء 3 ل4 مرات، يفضل 3 تبلشوا بعدين 4، وبنعيدها 3 ل4 مرات بالأسبوع. Guys إذا بدكم نتائج لازم تعتنوا من هلا. Okay هلا التمرين الثالث، بدك تيجي معنا؟ شو مركزة؟ ليلو وال الو، ما في ولا كأنه هون فازة. الو، بدك تعملي تمرين معنا ولا لا؟ بدك تعملي تمرين معنا ولا لا؟ Okay. التمرين الثالث يا جماعة تمرين لذيذ حلو ويعتبر سهل بس كثير مفيد. Okay so نتسطح straight. Okay ايدينا لفوق بهالشكل. Okay هلا نرفع هدول الرجل هيك، وقت ننزل اليمين بننزل الايد اليسار هيك. So هاي واحد، فكل ايد عكس رجل، عكس الرجل، كل ايد عكس الرجل. Okay so مرة ثانية، لحظة فوت بالحيط. هيك 1 2 3 4 5. So هي جولة أولى من هذا التمرين، نعيده 3 ل4 مرات مثل كل التمارين. Okay لهذا التمرين كثير سهل بس كمان لازم نعكس، هن كلهم سهلين وكلهم مفيدين. Okay لازم نعكس، so ايد اليمين مع رجل اليسار، بس لازم ننزل على هي الوضعية. Okay اذا بدينا ايدنا اليمين بنمد ايد رجلنا اليسار، وشو بنعمل؟ بنجيب الكوع للركبة هيك. 1 2 3 4 5، فيكم توقفوا على 5 بس كملوا لل10 احسن. 6 7 8